سن العشرين هو أجمل سن في الحياة. موافق غير موافق؟ غير موافق أنا. موافق. غير موافق. كانت بالنسبة لي أسوأ فترة عشتها في عمري هي مرحلة العشرينات. موافق إلى حد ما يعني. أكيد سن 20 هذه أجمل سن، يعني أنت عايش فيها شباب، سن الشباب بالذات يعني من 20 ل 30 هذه سن الشباب كله. غير موافق. أنا نفضل سن 30 أكثر نضج. لا غير موافق، أنا أشوف 30 هي أحلى سن. يس، حتى أنا نعتبر فترة النضوج هي بالنسبة لي في الثلاثينات. موافق، لأن سن 20 هي سن الحياة والشباب، وسن جميلة بصراحة. بالنسبة للعمر اللي أنا فيه، ما لا، سن 20 كان أسوأ الأيامات. شيء موافق عليه يعني، لأن هذا الشباب والعطاء في السن هذا. نعم وبقوة بالنسبة لي أنا شخصيا. موافق. موافق، يعني سن 20 هي السن اللي يكون أنت يعني بلغت فيها، وتكون بادي أنت تجاربك في الحياة، بادي أنك أنت تشوف الحياة وتشوف أنت تجاربها وتعيشها، وتبدأ أنت تقدر تقرر مستقبلك، وأنك أنت تجتهد في دراستك عشان أنت تتخرج بدري وما تأخرش في قرايتك، وعشان أن شهادتك بعدين تفيدك لقدام. طبعا أكيد. إلى أي مدى تعتبر نفسك راشدا؟ 0 1 2 3 4 5. ممكن 3 إن شاء الله. 4. 4. ممكن 4. 4 مناسبة بالنسبة لي. أنا نقول 4 ل 5. برضه معك 4 5. أنا ما زال في حاجات أصلا أكبر منها بواجبك. نكون من 4 ل 5. 3 زال نعتبر نفسي مش راشدة. لا كانت 3 والله. أوكي، معنا نختار 2. أنت حيكون 4. السن الحمد لله يعني هي أقرب للرشد، لكن الإنسان دائما ما يقدرش يقول على نفسه راشد، لأنه دائما يتعلم من الظروف من الحياة. الحمد لله راشد. 5. تماما، أعتبر في روحي راشد نوعا ما، أو بنسبة كبيرة. نعم تماما، إلى حد كبير. 4. نعم تماما، يعني نشوف يعني اننا يعني نقدر نعتمد على نفسي، ونقدر ناخذ قراراتي بنفسي من غير حتى ما نراجع مثلا اهلي، من غير اني مثلا ممكن بس اننا نطرح عليهم الفكره ونشوف رايهم فيها. 80%. أن تكون شخصا راشدا اليوم يعني أن تتزوج وتنجب أطفال، أن تكمل دراستك، أن تشتغل في منصب المستقر الأول، أن تسكن خارج منزل والديك، أن لا تعتمد ماليا على والديك، أن تكون مسؤولا وعاقلا. حتكون آخر إجابة أن تكون مسؤولا وعاقلا. أن تكون مسؤولا وعاقلا. أعتقد أن تكون مسؤولا وعاقلا. أن تكون مسؤولا وعاقلا، لأن لو كان مسؤول وعاقل حيقدر يوفر ينجز جميع ما سبق ذكره يعني. مسؤولا وعاقلا، وأنت عشان كلها حيصير يعني في حياتك لما تقدم في العمر أكيد بتتزوج تنجب أولاد. يمشي عليك كده نبينا قبل ما تكمل قرايتك، صح. قبل ما تكمل قرايتك تجد ماسك منصب يعني مستقر، تشتغل بروحك، بعدين لما تتزوج تكون عائلة كيف تسكن برا، مسؤول يعني وحدك عاقل أنت نفسك. بالنسبة لي أنا أن تكون مسؤولا وعاقلا. بالنسبة لي أن تكون راشدا هي أن تكون مسؤول وعاقل، اللي هي الخيارات اللي فوق كلهن طبعا، إلا أنك تسكن خارج منزل والديك. هذه بالنسبة لنا نحن ما عندناش في مجتمعنا الحاجة هذه. هي لا، لكن أنا نعتبرها إن هذه إنك تكون راشد، إنك لما حتقعد هي نوي إنها تصير في مجتمعنا، بس من وجهة نظري. فخلينا أنت في مجتمعنا توا، أنت شنو حتختاري من هذينا؟ شنو سن الرشد بالنسبة لك؟ كيف تكوني راشدة؟ إني ما نعتمدش ماديا على والدي. مش هي نفسها أن تكون مسؤول وعاقل؟ يس أكيد. أصلا لو ما اعتمدتش، لو قعدت مسؤول عاقل حنقدر نشتغل شغل وجيب. أنا أكون مسؤولة وعاقلة يعني هذا باختياري، لأن شن تعني سن الرشد؟ تعني أن الإنسان يكون مسؤول عن تصرفاته، يكون عاقل، يكون وصل لمرحلة أو سن إنه يفهم يفرق بين الصح والغلط
وبين الخطأ والصواب. فهذه سن الرشد. الباقي عادي يعني مش ضروري. أن تتزوج وتنجب أطفال، تكون مسؤول وعاقلا وقد المسؤولية. أن تتزوج وألا تعتمد ماديا على والديك. ألا تعتمد ماليا على والديك بالدرجة الأولى. هي بالرقم واحد انك تكمل قرايتك. ثاني حاجة انك انت تسكن يعني بعيد عن والديك. بالنسبة لي انا ما بفضلش، لان والديك هم كل حاجة، يعني بفضل انك انت تكون قريب منهم. وثالث حاجة لا تعتمد، يعني ما تعتمدش عليهم انهم يصرفوا عليك، لانك انت بلغت سن الرشد ولازم انك انت تجتهد على نفسك وتطور من نفسك وتلاقي الشغل المناسب لك، انك انت تطلع منه مصروفك وتقدر يعني خلاص يعني تعتمد على نفسك، يعني خلاص تطلع من طور والديك. أن تكون مسؤولا وعاقلا. في عالم مثالي مفهوم سن الرشد هو العثور على شخصيتك، الاكتفاء الذاتي والاعتماد على النفس، العثور على المنصب المناسب والاستقرار. أنا نقول العثور على شخصيتك حتعوض النقاط الأخرى كلها. الاكتفاء الذاتي والاعتماد على النفس. العثور على شخصيتك الإجابة. أكيد يكون العثور على شخصيتك، يعني تكتشف ذاتك أو هيك. الاكتفاء الذاتي واعتماد على النفس، يعني برضه هذه حتقعد انت يعني تشغل بها نفسك حسب شنو تدور على شخصيتك. وهي بكل ما العمر شخصيتك تغير، اخرى تعلم حاجه جديد. المواقف اللي قابلنا في حياتك كده بغيرها من شخصيتك حياة واجبك. صح. أكيد بالنسبة لي أنا بيكون الاكتفاء الذاتي والاعتماد على النفس. الاستقرار بالنسبة لي هو نفسه العثور على شخصيتك، هو الاكتفاء الذاتي والاعتماد على النفس والعثور على منصب مناسب، يعني هو الاستقرار جميع الخيارات اللي فوق. العثور على شخصيتك. في إجابتين، يعني أنا ممكن هن اثنين مقاربات لبعضهن، وهن اثنين أنا مقتنع بها، اللي هي العثور على شخصيتك، الاكتفاء الذاتي والاعتماد على النفس. نوعا ما الإنسان في سن الرشد خلاص تكتمل شخصيته ويكون هو إنسان دارك تصرفاته وفاهم نفسه وعارف شنو الشيء اللي هو قاعد يدير فيه. والاكتفاء الذاتي يكون هو خلاص يعني إذا كان هو كمل دراسته وقاعد معتمد على مسؤوليته في العمل، حيكون الاكتفاء الذاتي واعتماد على النفس حيكون جدا معتمد على نفسه ومش حيكون على حد. العثور على شخصيتك، الاكتفاء الذاتي والاعتماد على النفس. العثور على شخصيتك، أن تكون نفسك وتعرف نفسك. الاكتفاء الذاتي والاعتماد على النفس. العثور على شخصيتك، الخروج المبكر من المنزل العائلي والدخول في ميدان المتعدد التجارب. هذه أنا نأيدها بالرقم واحد صراحة. الاستقرار. النجاح في الحياة بالنسبة إليك هو العائلة، مهنة، المال، أن تكون سعيدا. أن تكون سعيدا. ريت الضحكة هذه. أنا نقول حاجتين، ممكن العائلة وأن تكون سعيدة. أن تكون سعيدا أكيد. النجاح في الحياة هو الأساس اللي يجي عائلتك، يعني تكون منها تربى عليه وكل حاجة تطلع منه. باقي حياتك كلها، يعني المهنة بتاعك بتكون من أساس عائلتك، المال كل حاجة بتطلع من عائلة، يعني كل حاجة من عائلة أساسا. أن تكون سعيدا بالنسبة لي أنا. كورس أن أكون سعيدا، هذه هي النجاح بالنسبة لي في الحياة. مهنة. هو لما تحصلي مهنة ومال وعائلة مش هي نفسها تكوني سعيدة؟ سعيدة، بس هذا المدخل صراحة نبدأ بها. بأفرضي عندك مهنة بس وما عندكش مال وعائلة. ما هو مهنة تجيب لك مال. لو احنا قلنا النجاح يعني باش نحدد الشيء اللي أنا نقصد به النجاح، هيكون مهنة والمال. بالنسبة لو أنا بنوصل مثلا لشيء اللي هو اسمه النجاح. العائلة، نجاح العائلة، تكون سعيدا. العائلة والمهنة والمال، وأن تكون سعيدا. أن تكون سعيدا في كل المجالات. هي أول شيء المهنة، المال، عشان أنت تكون نفسك وتقدر أنت عشان تستقر في حياتك وتقدر تتزوج وتعيش، يعني تعيش، تفتح، يعني نحن نقوله في ليبيا تفتح باب حوش عليك، يعني كأنك تتزوج وتستقر في حياتك وتهنى بس. يعني أن تكون سعيدا.